حدث يهم كامل فريق الحق معاك، بعد استقبال رئيس الدولة إلى منتج ومقدم هذا البرنامج، برنامج الحق معاك. وعبر لنا في هذا اللقاء رئيس الدولة على دعمه وتشجيعه المتواصل لبرنامج الحق معاك وإلى إعلام بصفة عامة جريء. كنت قلت انه رئيس الدولة استقبلنا انا ومنتج هذا البرنامج سامي الفهري، وعبرنا على تشجيعه ودعمه البرنامج الحق معاك ومساندته الى اعلام حر ومسؤول وجريء في نفس الوقت. هذه فرصة اخرى بالنسبة لي انا باش نشكر مرة اخرى رئيس الدولة على كل الدعم اللي لقيناه وكل المساندة لبرنامج الحق معاك، ونوعدوه بانه سنكون ونأكدوا لرئيس الدولة بأن سنواصل بنفس الحماس وسنواصل بنفس العزيمة تقديم مادة إعلامية تكون جريئة وحرة ومسؤولة. فتحي، أكيد بأنه عندك ما تقول بالمناسبة هذه. معز، اليوم هذا أحسن وأروع وأصدق تتويج، لا فقط البرنامج الحق معك ولا فقط للإعلام التونسي بصفة عامة، بل للإعلام الحر والجريء. معناها معز، الجرأة تنجم تتحب، الجرأة تتشجع، يشجع عليها الجرأة. الجرأة إذا كانت تكون صادقة وهادفة راهو تنجم توصل نتيجة، النتيجة هذه وأنه أعلى هرم السلطة يقول لكم مشيتوا معز حضرتوا، تشجعكم، برنامجكم محلوب ونتبعوا انقدوا. أنا سامحني معز، بكل صدق لحمي قشعر ما نسمع هكا ونقول انا راهو النقد الهدام واللي فيه السبان واللي فيه اسهل منه ما فماش، الناس كل تنجم. اما النقد البناء، النقد المسؤول، النقد اللي فيه جرأة، النقد اللي فيه حلول، اللي فيه اقتراحات، هذا النقد الصعيب وهذا الاعلام الصعيب. وقت اللي تجي هالاعلام هذايا في بلادنا تشجعه، ما تنجمش ما تشكرش سيادة رئيس الدولة. ثم فما نقطة هامة ياسر معز، عندي برشا نحب نحكي عليها، وأن هالبرنامج هذا يتعدى في التلفزة الوطنية ونسمعوا برشا ناس يا ولدي رأي التلفزة الوطنية ما تنجموش تعديوا فيها. عليه؟ ايش بيها يا اخي؟ التلفزة الوطنية تتناقض مع الحرية، التلفزة الوطنية تتناقض مع الإعلام الجريء. التلفزة الوطنية كي تبدا فيها كلام معقول ورزين وفيه نقد بناء تتعدى في التلفزة الوطنية. بالله الناس اللي ماشيين في بالهم وانه بما انه تلفزة وطنية ما تعديش، اما في تلفزة حرة راك تنجم تقول ايش تحب. لا يا سيدي، في تلفزة وطنية تنجم تقول ايش تحب، على شرط تكون مسؤول، وقت اللي تتكلم تقنع، وقت اللي تتكلم تكون عندك مصداقية. هذا معز اكبر تاج لازم يتعلق بخصوص الاعلام التونسي. امانه هذه في رقبتنا معز، اذا رئيس دولة قلنا ثقة، امانه في رقبتنا، امانه في رقبتنا باش نواصلوا في هذا المنهج ان شاء الله. امال معز، نحب نقول.